حياكم الله مشاهدينا الكرام، واهلا بكم بحلقة جديدة. القصف التركي ضد العراقيين وتواجدهم في شمال العراق. لنعرف راي الشارع العراقي حاليا، احنا في منطقة الاعظميه، ابقوا معنا. نلتقي باحد المواطنين. حياك الله، شلونك؟ اهلا وسهلا عيوني. ما هو راي جنابك بالقصف في شمال العراق؟ والله احنا ضد هالشي، القصف مو حلو، وندين حزب البككة، هم اساسا البلاوي يابا. تفضل، يعني انت شارب شي؟ بيك شي؟ بويا، القصف التركي. هي تركيا قصفت؟ لا يابا، كان عندهم طهور ورموا. مو حزب البككة مو زينين. تفضل، يعني هسه مو ما ننتحر بيك، يعني احنا وين نحكي وانت وين؟ الصواريخ التركية اللي قتلت العراقيين، معجون التونسة وملابس الماركة، هذني ما تغزر يعني. شكرا لك، شكرا، روح انت قافل. مشاهدينا، هذا الزلمة ما يشوف القدامه. نلتقيكم بحلقة جديدة، الى اللقاء. حياكم الله مشاهدينا الكرام، واهلا بكم بحلقة عن القصف التركي وراي الشارع العراقي، تحديدا من منطقة الدورة، ابقوا معنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما هو تعليقك ورايك كمواطن يعني بالقصف التركي على شمال العراق؟ يستاهلون. يا هم اللي يستاهلون. هاي مو قناة الشرقية؟ لا، مو قناة الشرقية. مو قناة دجلة؟ لا يابا. بعد يا قناة؟ هاي قناة النجباء الفضائية. نرفض ونستنكر الهجوم الغاشم، وكلا وكلا على القصف. احسنت، بس قل لي يعني مرخصتك، ليش سألت على القناة؟ مو الشرقية دائما يلتقون بي، وربك بكارت ابو الخمسة حتى على ابوي احكي، ومرة انطوني معجونية حتى دجاجتي شقيتها. يعني تفضل، شكرا لك، شكرا، وصلت. مشاهدينا الكرام، نلتقيكم بحلقة جديدة، في امان الله. هسه ماكو كارت شي؟ تفضل، روح منا، روح. قل لي ايش قد يوميتك؟ والله يوميتي 30,000، ويا البخشيش توصل 150، مرات 200، بس مو شي هسه، مو مثل قبل والله. تفضل، يعني 200,000 يومية معناها شهريتك 6 ملايين، هسه قول عم 3 ملايين، شا بعد شو تريد؟ يابا يلا نلحق، ايجار مليون او سحب 150. لا تأجر شقة، لا تأجر فيلا، أجر لك بيت حالك حال، اليومية 10,000.